قبل ما تشوف على المنبر حريقة
سلس مسحوب من سقر الخليقة. قمت شهرك دخان من الحرايق، لأهل الفكر فوتهم بضيقة، ما أعطاهم نمط للشعر لايق، ولا بالفن شوفهم حقيقة. وأنا تركني لحن عصفور فايق، عصوتي الفيق الدنيا العريقة، الفجر تيطل الشقايق، لا تنسى تفيق النسمة الطليقة. رحت فيقتها بأسلوب رايق، على خدود الشجر شلحة رحيقة، لكن عند ما فيقت رايق رجع عربت ورد المخدي وقال لي أنا ما بحب الموسيقى. فكري وأحاسيسي ببحر ملطخ أمواج تعيسي، جعلي مستعكر الأوهام كوثر، وصفي القاع بالدرة النفيسي. أنا بين البواشر نسر أصفر، كل ما بغط ع منبر رئيسي بنهي الحوت وببكي الغضنفر، وما بتريح تقضي على الفريسي. يا رايق خير تتشمخ وتكبر، لا تتقلب بشاعر طلطميسي، إن حكيت في النجف جاوب بعنجر، وما بيفرق اثنيني من خميسي. طلع عمنبري معتاد يصغر، وانت كبير هالليل الأنيسي، لعندي شرفت حنظل المرمر، وعلى بسنان رح ردك هريسي. أنا أدونيس بجروحي تخمر، زرت باريس ما بسبح باريسي، أنا ريفي كحل بهالمحضر، وفي داكن هالخيال الأدونيسي. يا سلام. بعد ما تكلمت شاعر موقر، دخلت المجد من بابه الرئيسي، بني معروف شهدولي عمنبر، وشعب طه النبي رتل بشعري، وعطر مريم شعرلي من الكيسي. رجع حسون يغمركن بتبرو، وعلى جناح الفضا يفشخ بشبرو، ويلي كتب بكلام المحابر غير المهد الايام حبرو. انا هاوي الشعر من زمن غابر، وجرحي قد جرح الزمن كبرو، وفي شعرى بالريا خانوا المنابر، وكبروا بالعمر لكن ما كبروا. رغم اني بمجال الشعر صابر، صبر ايوب يلي انشهر صبره، يا ما تركت خصمي مثل قابر، ويا ما للنسر نتفت وبرو. كثر ما شك في ظهر الميادر، لنهر العمر متغلب في عبره، بعد ما قمصوا في الأكابر، إجا الأفضل من تراب وحورني، غلبت وعدت رجعت